أسعد الله أوقاتكم أعزائي المتابعين بكل خير. لا تنسوا إذا أعجبكم الفيديو لايك والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد ومفيد. يصاب الكثير من الناس بالسعال التحسسي في فصل الشتاء ونحن في هذا الفصل البارد، لذلك من أهم العلاجات الطبيعية الجوافة وورق الجوافة، حيث أن عصير الجوافة يفيد في إذابة البلغم وإخراجه، ويساعد ورق الجوافة لتخفيف حدة السعال ومقاومة مشكلات الجهاز التنفسي، حيث أنها تحوي على مضادات حيوية لمقاومة بعض أنواع الميكروبات، وتفيد في تخفيف التهاب المجاري التنفسية وإذابة البلغم وفتح الرئتين، وتحتوي على مضادات أكسدة، لذلك تفيد في علاج سرطان الثدي لدى النساء، وترفع عدد الحيوانات المنوية عند الرجال، وتخفف من تساقط الشعر، وتحسين الهضم والتنفس وزيادة الأكسجين، والقضاء على الشعور بالغثيان، وهي مصدر ممتاز للمعادن والفيتامينات وذات قيمة غذائية عالية، لذلك تستخدم لدى المرضى المصابين بسوء الهضم، وتفيد النساء الحوامل لغناها بالمواد الفيتامينية والمعادن وفيتامين سي وجيم وب والحديد. ويحذر لمرضى العمليات الجراحية المتابعة بها دوائيا أثناء الجراحة، توقف عند العمليات الجراحية حتى لا تسبب النزيف كونها تميع الدم، وتوقف لدى مرضى الأكزيما الجلدية الحادة حتى لا تهيج الجلد خارجيا. ودمتم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله.